اي بصراحة وبيناتنا ومن غير ما نفلموا على بعضنا وبرجوليه، شكون فينا مش علوش الضوء الاحمر في ال compte نتاعو؟ فما ضوء اخضر. احمر على الاخر يا جميل. شكون فينا ما ذقتش بيه وتسلف؟ وشكون فينا ما يبداش لابس وحط الحتة وضربوا في روحه 6-12 وهو حتى حق باجيت ما عندوش؟ واحنا عادي يا معلم يا معلم، ما نحبوش التفليم وال vice والتفزعيك والبوم بوم واللبسه باللي مارك، حتى لو كان كنا مارك. وانا والله والله وراس الماء والملح اللي بيناتنا باهتة في التونسي. التونسي هذا الكائن العجيب الغريب، البر مائي الترابي الهوائي الناري الخناري، منين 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 يجيب في الحنينات باش ينجم يعيش ويربي الريش؟ النهار وما يجيب النهار وهو يشكي ويبكي، يتسلف ويهند ويحط شاشيت هذا على راس هذا، وتقول له بربي عندك تسلفني، يقول لك والله وراس الحنينة ورحمة بابا وراس بنتي نورت عينيا اللي نشد عليك. وعلى التلفيتة تلقاه خارج بال chariot معبي باش يترشق، تقول الدنيا باش توفى. والتونسي بطبيعته فياس، راه تلقاه ديما حاط ال mise à jour نتاعو للمناسبات الكل. شبيك راهو ما يفلت حتى مناسبة، لا وطنية لا دينية لا عائلية، وحتى ما فماش مناسبة يخلق أمها من الحيط. أي شد عندك مثلا شهر سيدي رمضان، يقول لك شهر التسامح والرحمة، ونجوع يا خويا نجوع باش نحس بالفقير والمحتاج. ومن بعد تلقاه يتشهى، تقول مرات تتوحم ولا في شهرها، والطاولة ممدودة من هنا لاستاد رادس، والكريشة عاد تتمد قدامه وهو مازال يمسح عليها ويدمغوا العيد الصغير بحوايج الصغار والحلويات من كل لون وصنف. وانت يمشي في بالك اللي ركبته الفشلة بعد سيدي رمضان، لا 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 لا، تبحبيحة عاد والدلاعة وكعبات باردة، يا ربي كعبات العرق هابطين على وجهه وهو يتبرنزة، تقول السلطان سليمان في زمانه. شيخ يا بابا شيخ شيخ، والله اخرتها موت راهو. surtout كي تبدا هكا المدام فرحانة والوليدات دايرين بيك ياكلوا في ال glace. glace شنو؟ يا ودي يحبوا على باع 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 علوش العيد، يعملوا معاه هكا سيلفي، وتبدا عاد تخير في المخير من العلالش، وماذا بيك عاد يبدا بقرونه يا بابا. ايش يقولوا علينا الناس؟ شكون اللي بقرونه يا جميل؟ يا ولدي هو بيدو بقرونه. شو يقولوا علينا الناس؟ شاري قطوس وعشعشهم يا بابا عشعش. اما رد بالك، رد بالك لا حوايج العيد ما عادش يجيو قدهم للعودة المدرسية. شنو ما زلت واقف شيء ما رخيتش ما لعبتش عليك الدوخه؟ اي غمض عينيك وحلها تلقى روحك معنق راس العام. ورد بالك عاد تنسى المولد وعيد الحب وعيد الشجرة وعيد المراة و les anniversaires والفروحات والتورات والضيافات وال assurance الستيك السونيت كره التليفونات قريب تراب عليا الدوخه والفازيتا والفينيت وخبي عاد حويجه. هيشت لكم شو السؤال؟ اسمع طاح على جنب سؤال حس بيك خويا. وخبي عاد خبي عاد حويجه تحت راسك، كان وجعك راسك تلقى ما تخلص الفازيتا نتاع الطبيب. محليك يا معلم والله محليك كي هكا تبدا تسلكها. شبيك شبيك لاباس؟ شنو عندك stress؟ ضربت المدام والصغار، طلقت، خرجت شيكات على الطاير خالية من الرصيد، تعاركت مع عرفك في الخدمة، البنكاجي ما حبش يعطيك سلف، غاتس في ديون. ولا يهمك يا عزيزي كله يهون مادامك شيخ وعايش حياتك بجنون. ولا نقول لك تي بقلة لها ان شاء الله تفرج. اما بيني وبينك جميلة منك لو كان تلم روحك شوية وتمد سويقاتك على قد لحافك، وكيف ما يقولوا البنازرتيه الرخله. برافو برافو.